الو ماكرون، علاش كتعيط ليا بالكافر الاخر اليهودي؟ علاش زبلتيها وكتصوني عليا؟ خصك نعوضها لك. الله يعوض الوالدين ديماك القلب يا اليهودي الاخر يا مكروه. sera sans doute plus dure et plus meurtrière que la première. À ce stade, nous savons que تقول لي جامي غير فرنسا؟ زعما كتهضر غير فرنسي انتينا؟ وانا كنعرف اخر تنجاوي كيهضر بثلاثه د اللغات، وانتينا فرنساوي كتعرف غير تعمل الصلابه يا ولد الحرام. جبت شي حاجه كبيره عليك، والله ينعل الوالدين ديماك. دابا طلقني شنو كتبغي تقول؟ semble, mais ce n'est pas suffisant. Si nous ne donnons pas aujourd'hui un coup de frein brutal aux contaminations, nos hôpitaux seront très vite saturés sans que nous ayons دابا غتبقى تقول لي مومون جوربال اولا جومون توبال اولا توباك، هذا الروفيكس هذا. دابا شو دابا بلا ما تبقى تدخل لي وتخرج في الهضره وتبغي تقول لي زعما انتينا ما قصدتيش داكشي اللي عملتيه وكذا. اليهودي ها ولد الحرام، ها المسخوته، ها الطفل، الله ينعل الوالدين ديماك، الله ينعل لك القلب. ملي شفتي المسلمين ناضوا يهضروا خربقوا لك المعايده شي حاجه ياك؟ وراه تينا كتعرف المسلمين ما كيخافوش، ما كيعرفوش الخوف شنو هو. واش فهمتيني ولا؟ زيد كمل شني باغي تقول من الاخر دابا. يلا طلقني يا ولد الحرام، طلقني. Le savon désormais sera sans doute plus dure et plus meurtrière que la première. À ce stade, nous savons que quoi que nous fassions, près de 9000 patients seront en réanimation à la mi-novembre, soit la quasi-totalité des capacités françaises. Nous nous organisons bien sûr pour y faire face, rouvrir des lits supplémentaires, et nous allons faire le maximum d'efforts tous ensemble, mais ce n'est pas suffisant. Si nous ne donnons pas aujourd'hui ودابا غتبقى تبكي وتشكي وبقى ترغبني. انا ما عندي والو، غلطتي شي معايا، غلطتي مع الله سبحانه وتعالى، ولكن انتينا بالكافر الاخر غتجازى مزيان. في وسط وجهك كنقولها لك شني شي حاجه. دابا نفتحوا لا قرش فيها وكتعرف روافه اغرس ليماك. دابا شني من الاخر؟ دابا طلقنا دغيا. Aujourd'hui, au moment où je vous parle, 35% des personnes en réanimation ont moins de 65 ans. Ils touchent donc sous des formes graves toutes les générations. Et nous ne savons pas dire aujourd'hui quelles sont les séquelles à long terme. Perte d'odorat, perte de goût, difficultés respiratoires. Contracter ce virus n'est jamais anodin, même lorsqu'on a 20 ans. Troisième objectif, c'est de protéger nos soignants, qui à l'hôpital, dans les structures... دابا غتبقى تقول لي هذيك اوروبا خصهم ميناج اولا خصهم كوكايين. سي محمد، وهذاك الشيء اللي عملتيه ما كيعملو حتى واحد. هذاك الشيء اللي عملتيه ما كيعملو حتى واحد اليهودي. انتينا كتعصبني غنصرفك يماك وترجل معايا اليهودي قبل الكافر يا اسفل السافلين يا ولد الحرام. كتزيد غير تعصبني يا اخي، القلب ديالي كيترعد على الوالدين ديماك. هيدا تعرف واش شبرتك اتجاه هيدا؟ باقي غتجيني هنا تشبر ريسيتا، اقسم بالله تنخسرني يماك الكاسيتا. هلا تيف محمد اخاي ومشينا شبرناك. قسموا بالله ومشينا شبرناك اخي، قسم بالله تنقطعوك طريفات. اسقسي على روافه مي مسجل الاصول ديالهم، مسجل الاصول اغرس روافه ما كيعرفوش داك الشيء هيدا. عملتي هيدا يزولوني يماك اليدين. والله ينعلك القلب. كمل الحمار اي الزن، الله ينعل الوالدين الاصول قلبك يا ولد الحرام. اجي نقول لك لا ينعل لك القلب؟ هذيك اللي معاها انتينا دابا شنو هذيك؟ واش بيتبولا اولا شمن ماركه تجرى هذيك؟ الناس كتزوج بالنساء وانت مجوج بالكلبه. الله ينعل الكلبه ديماك يا ولد الكلبه، الله ينعل القلب ديماك يا ولد الكلبه. كمل الحمار وكمل الحمار. Perte de goût, difficultés respiratoires. Contracter ce virus n'est jamais anodin, même lorsqu'on a 20 ans. Troisième objectif, c'est de protéger nos soignants, qui à l'hôpital, dans les structures médico-sociales, en ville, ont déjà beaucoup donné durant le printemps.
Ils ont ensuite dû redoubler d'activité durant l'été pour rattraper les actes reportés au printemps. Et malgré la fatigue, ils font face aujourd'hui à cette montée soudaine des urgences. Nous leur devons de prendre toutes les précautions pour limiter la propagation du virus. Si nous ne le faisons pas pour nous, pour nos proches, faisons-le pour eux. Il s'agit, troisièmement, de protéger les plus modestes, qui, parce qu'ils vivent dans des lieux plus exigus, parce qu'ils occupent des emplois précaires, دابا غتبقى تقول لي هذيك اوروبا خصهم ميناج اولا خصهم كوكايين سي محمد وهذاك الشيء اللي عملتيه ما كيعملو حتى واحد هذاك الشيء اللي عملتيه ما كيعملو حتى واحد اليهودي انتينا كتعصبني غنصرف قيمك وترجل معايا اليهودي قبل الكافر يا اسفل السافلين يا ولد الحرام كتزيد غير تعصبني يا اخي القلب ديالي كيترعد على الوالدين ديماك هايدا تعرف واش شبرتك اتجاه هايدا باقي غتجيني هنا تشبر ريسيتا اقسم بالله تنخسرني يماك الكاسيتا هلا تيفا محمد اخاي ومشينا شبرناك قسموا بالله ومشينا شبرناك اخي اقسم بالله تنقطعوا الطريفات اسقسي على روافه مي مجي الاصول ديالهم مجي الاصول اغرس الروافه ما كيعرفوش داك الشيء هايدا عملتي هايدا يزولوني يماك اليدين يا والله ينعلك القلب كمل الحمار اي الزن الله ينعل الوالدين الاصول قلبك يا ولد الحرام اجي نقول لك لا ينعلك القلب هذيك اللي معاها انتينا دابا شنو هذيك واش بيتبولا اولا شمن ماركه تجرى هذيك الناس كتزوج بالنساء وانت مجوج بالكلبه الله ينعل الكلبه ديمك يا ولد الكلبه الله ينعل القلب ديمك يا ولد الكلبه كمل الحمار وكمل الحمار c'est-à-dire lorsque 50-60% de la population a été contaminée. Le Conseil scientifique a évalué les conséquences d'une telle option. Elles sont implacables. À très court terme, cela signifie le tri entre les patients à l'hôpital. Et d'ici quelques mois, c'est au moins 400 000 morts supplémentaires à déplorer. Jamais la France n'adoptera cette stratégie. Jamais nous ne laisserons mourir des centaines de milliers de nos concitoyens. Ce ne sont pas nos valeurs, ça n'est pas non plus notre intérêt. Une deuxième voie serait de confiner les seules personnes à risque. Cette voie n'est pas non plus au moment où je vous parle. دابا غتبقى تخبى عليه فيروس اشوف اخي فيروس ماشي فيروس فيك الغش او الحرام دابا شو بلا ما تشوف دابا غنهضر معاك نيشان كنتعصب انا كتسمعني اسمع شنو غنقول لك هادشي اللي عملتي دابا دبرتي فيها من الاخر هاداك الشيء اللي عملتي هدف الدنيا قبل الاخره وعقلوا على هاد الهدره اللي كنقول لك وعقل عليها حتى انتينا عقل حتى انتينا الحلوف الحمار عقل عليها الكلب ها انت شبهك ايها الكلب هذا هو فعل الوالدين ديمك هذه المراه ديالك ها هي فينا هي شوف واش ما كتشبه لها شي هاد البعلوكه شوف واش ما كتشبه لها شي ولد الحرام شوفها هذه المراه ديالك ولا مالك بقيتي مصدوم فيا مالك مخلوع مالك ما مرتاحش مالك ضميرك ما هانياش ولد الحرام دماكرون الله ينعل الوالدين ديمك انا كافر عليك من هنايا حتى الاخره ولا ها هي شوفها انت والمراه ديالك بحال هاديه المراه ديالك ما عاملاش بحال هاديه المهم مكرون ما عنديش وقتك دابا وتهلا فشو هادشي اللي عملتيه دبرتي فيها واللي بغيت نقول لك تهلا تسالى لي الكونيكسيون دابا عمرتيها 5 دراهم وساعتك ما عنديش تهلا في راسك وشو والله حتى يخلصك ربي ولد الحرام يلا تهلا تفو عليك الحياه.